انه راح يلعب منتخبنا الوطني العراقي ضد المنتخب الفلسطيني. تعالوا شوي خلينا نتكلم عن تفاصيل هاي المباراة. تعالوا خلينا نعطيكم القنوات الناقلة والمعلق وموعد المباراة. لكن قبل ما نبلش لا تنسانا من اللايك والاشتراك بالقناة، ما بقالنا شي ونوصل 10,000 مشترك. شي موعد المباراة الساعة 9 مساء، ستلعب المباراة على ملعب جذع النخلة في البصرة بتعليق الكبير عامر الخوري. اما عن القنوات الناقلة بعد تعرفون انتم القنوات كلها مشفرة، كلها بين سبورت والكاس وغيرها من قنوات. هاي القنوات كلها مشفرة، راح احط لكم رابط بالوصف تطبون عليه. هذا الفيديو شارح لكم بيه عن برنامج كلش حلو ويخبل، طبوا حملوه وباوعوا عليه اللعبة. للما عنده مشفر والما عنده نت قوي همه يطب يحمله ويباوع عليه، برنامج كلش حلو وسلس. اما عن قائمة منتخبنا الوطني العراقي النهائي، هاي القائمة قبالكم، القائمة متواجد بها ايمن حسين ابو طبر، لكن راح تبقى يم المدرب كاساس، هل راح يلعبه ام لا؟ اذا لعبه راح يفتل شواربه ضد كوريا وضد فلسطين، وقولوا قال. اما عن توقع المباراة، العراق راح يفوزون 3-0 او 3-1. انت ايضا يا عزيزي لا تنسى تكتب لنا توقعك بخانة التعليقات.